مرحبا بكم في القناة عندي. اليوم هبطنا درنا واحد ال session ديال spinning. اليوم الحد نزلنا تقريبا مع ديك جوية 7:30 7:45 كنا في البحر. بدينا كنجربو، بدا يلاه طلعت الشمس شوية. دابا يلاه قاصني واحد البياسه صغيرة غادي نوريها لكم. ها هي، ندور لكم الكاميرا باش تشوفوه. ها هي تقريبا كفوت ديال الكيلو. الفوض مزيان. الماء شوية ما صافيش، الماء مستور، الماء مستور. ال leurre اللي شديتو بها leurre souple بيضة ديال De La Ronde Swat Shad. ها هي Swat Shad mouliné 5000. القصبة 3 متر و30، الترقيعه 40، la tresse ديال 16. ها هي كما كتشوفوا. ها هو الخال ديالي جاي، ما قاسوش تمايا. اخوان سالينا هذا الصباح هذا، جربنا باللوان كاملين تقريبا، ما كاينش البحر طايح عليه شوية. بياسه وحده اللي شديت اللي وريتكم قبيلة هي اللي شديت. دابا البحر راه عمر، غنتسناو الدوران، غادي نبقاو نتسناو الدوران حتى يبدا يخوى الماء ونعاودو نجربو عليه. واكثريه تياكل ملي تيكون الماء تيخوى كيبدا يوقف، بحال دابا قلتي كيكون الصخر بحال هكا وتيكون الواد هنايا، هو تيوقف هنايا. بياسه اللي دازت صغيرة ديالو مع الخويه، ملي تيكون البحر تيخوى تيكون داك الولد ديال البوري راه جا داخل بحالاتو غادي يدخل، هو تيتلقى لهم تما، تيوقف لهم في الراس اللي دازت ديالو كيجرها. وبغيت نجاوب على واحد السؤال كيسولوني عليه بزاف الدراري في la page ديالي في فيسبوك، في يوتيوب، في القناة ديالي في يوتيوب. ديما تيسولوني خويا بغيت نبدا ال spinning باش تنصحني. انا ما نقدرش ننصحك اخويا، ماشي نقدر نعطيك واحد النصيحة، ماشي نقول لك سير خذ ماكينة هاك شحال كتسوى، خذ هادي خذ هادي، تاخذ matériel جديد مزيان وتضيع وتخسرو. ديما اللي تيبغي يبدا بال spinning يدير spinning ياخذ matériel رخيص. غتاخذ moulinet 4000 غتاخذها بديك 700 درهم ولا 600 درهم، تاخذ قصبه 3 متر 3 متر حتى 3 متر و30، غتاخذ شي حاجة ناقصه شوية، وتاخذ les leurres يكونوا رخاص. علاش؟ لانه الا بديتي صحيح تشري في les leurres غاليين وباقي ما كتعرفش كيفاش كيعوموا وباقي ما تعرفش كيفاش تانيميهم، راه غادي تضيعهم كاملين غادي تضيعهم. خصوصا الا كنتي كتصيد في شي بحر فيه غير سطوحه كله حجر، غادي توغلهم كاملين، غتضيعهم وغتخليهم. راه من الاحسن تبدا داكشي رخيص باش حتى الا ضاعت ماشي مشكل، تعاود تشري وحده اخرى. ما حدك كتعلم، خد شي حاجة رخيصة، ما حدك كتعلم وانت كتعرف، ما حدك كتخدم وانت كتعرف. تغليك هذه هنا، تغليك هذه هنا، غتولي تعرف وقتاش فين غتولي تعرف تانيميها، غتولي تعرف كيفاش تخرجها من حدا الصخار، غتولي تعرف بزاف د الحوايج. ومنها ملي يقيس عليك الدرعي تا هو الا ضربات عليك شي بياسه غتعرف كيفاش تخرجها. هو اصلا الدرعي الا ضربات عليك شي بياسه ما كاين غير زيرو مزيان حتى تخرج حوتك. الا رخيتي ليه راه غادي يمشي لك، راه كيسوسها، راه تيوقف تيدلا براسو ها تيسوسها. انت ديما تبقى مزيرو. ال moulinet حله واحد شوية، خليه ياخذ الخيط، هو تياخذ الخيط وانت كتجمع، هو تياخذ الخيط وانت كتجمع، حتى كتجيب وحدك وتخرجه. هذه نقطة. وكاين عاوتاني واحد السؤال اخر كيسولوني عليه الناس، les leurres اللي كتخدم بهم. انا ما نقدرش نقول لك les leurres، نبقى نقول لك خذ هادي خذ هادي خذ هادي وفي الاخر ما تخدمش لك. على حسب المصيد وعلى حسب البلاصة شنو تياكل هو. كاين اللي مولف تياكل البوري، البلاصة اللي كيرعى فيها البوري بزاف تيضربها على البوري. كاين اللي بلاصة بحال دابا هنا في هاد البلاصة فين كنجي انا، هنا كيكون حتى السردين، تيكون حتى السردين. بعض المرات كتكون كبيضه ديك الولد الصغير ديالها كيرعى عليه، كنكونوا كنصيدوش كيبان لك الترياش ديالو خدام، كتبان لك عوه خدامه كتاكل، حتى هو راه تيكون معاها هذيك الساعة تياكل. ما نقدرش ننصح اي واحد يقول لي، نقول ليه شري هاد ال leurre راه مزيانه غتعطيك، شري هادي شري هادي شري هادي، ما يمكنش ليا. انا المهم كنستعمل les leurres souples بزاف، les leurres dures، les leurres dures ما كنخدمش بهم بزاف، عندي شي 3 ولا 4 اللي عندي، مرة كنجرب بهم ما عطاونيش الصراحة، ما عطاونيش. les leurres اللي كيخدموا ليا بزاف هما les leurres souples، كناخذ غير les leurres ديال Delalande Swat Shad هما اللي كناخذ، هاهما نوريهم لكم، هما اللي كنخدم بهم، هما اللي كيعطيوني حتى الساعة، هما اللي خدامين ليا. هانت كاينه هادي بيضة، الظهر ديالها كحل، الظهر ديالها خضر، كاينه هادي بيضة كلها، هادي شوها الظهر ديالها كحل والكرش ديالها ليمونيه، هادي l'imitation ديال الحوته بحال مضروبة فيها الدم. ها الاخرى حتى هي عندي، شكون شنو اخر، لون rose، الا كان الماء مساخ ولا تخدم بها. عندك هادو كلهم تخدم بهم في الماء مسخ، الماء لونو ما عاجبكش ماشي باش ديك خضار ولا زراق، هادي وهادي. حتى البيضة حتى هي، حتى البيضة حتى هي تخدم بها في هاد الماء بحال هكا. عندك عندي هادي كنخدم بها بزاف في الفجر، من يلاه كيبدا يفجر الحال. هادي حتى هي، المهم بيضة black minnow حتى هي تيموت عليها بزاف، غير هي الثمن ديالها غالي شوية، 90 درهم. هاد les shads ديال Delalande تيديروا 30 درهم. عندك هادي بيضة الظهر ديالها كحل. المهم يكونوا عندك كاع الالوان، يكونوا الوان مختلفين على حسب الماء. انت مع الوقت كتبدا تعرف كل الماء ال leurre اللي تخدم بها، ملي يبان لك الماء مبدل كتعرف ال leurre اللي تخدم بها. هادي مشات لي السمية ديالها، عاود مشات الراجل، مشات لي السمية ديالها. leurre مهم، هادي ضروري خاصها تكون عند الواحد. بعض المرات تنجرب بالالوان كاملين، تنجرب ب les leurres ديال ال shad ولا ديال Delalande ولا black minnow، ما كتعطينيش سبحان العظيم، غير كنخدمها كيجيب الله تيسير. عندي les jigs 20 غرام، هادي imitation ديال كابايلا، هادو ديال Spanish leurre، هادي jig ايماني بحال البوريه. المهم عندي leurres surface، هادو شامارا يلاه دخلوا المغرب ديال الشينوا، خدامين مزيان. leurre surface ملي تيكون البحر داير 1 متر 10 متر مصناط قليل فاش تلقى شي موجات كيتحركوا تخدم بها. بعض المرات تيكون خارج الدرع، واخا تشوف مترو تيكون خارج، غير يكون les conditions هما هادوك، يكون ال courant ناقص 9 ولا 10 راه تخدم عليه بهم. خصنا نبدا. صافي هادو هما les leurres اللي عندي اللي كنخدم بهم. وال grammage عاوتاني على حساب القصبة ديالك. كاين قصبه اللي ال grammage ديالها عندها من 15 ل 50، 20 80، عاوتاني كتلقى 15 80، على حساب انت غادي تعرف ال leurre اللي غتخدم بها باش تخرج لك مزيان. بعض المرات راه كتخرجها مزيان وراه كيضربها غير حداك، تقريبا كتوصل ال leurre كتوصل حداك واحد 30 متر ولا 20 متر وكيشحطها حداك، كيضربها حداك. راه هو ودماغو. بعض المرات تيبقى تابعه تابعه تابعه، راه كتشوفو تابعه حتى لعندك وتيدور، ولا بعض المرات تيجي حتى لعندك وكيضربها. وفي هذيك الوقيته انت ديما كتكون جايب ال leurre ديالك كتانيميها شوية، تيقول راه الحوته راه بها شي حاجة، راه بحال مضروبة بحال وما حدك جايبها للصخر الحجر عندك هو راه تابعها. الوقت اللي تشوفها قربات كي اتاكيها. نوريكم هاد les leurres surface اللي عندي اللي كنخدم بهم. هادي ديال اريفاستور، هادي كنخدم بها حتى بعض المرات في الصباح بكري. هادي حتى هي اللون ماربورو ديال اريفاستور نيت. عندي المستر جو surface. ترقيعه نسيت ما قلتهاش لكم، ترقيعه 40 اللي كنخدم بها. 40 راه كافيه، راه تجرو كيف ما بغا يكون، فيه حتى 5 كيلو راه تجر، 6 كيلو راه تجر. المهم تكون ترقيعه مزيانه، marque مزيانه، شي marque مزيانه. عندك انتاريس ولا ديال la marque ديال سبيد ماستر ديال شيمانو حتى هي راه مزيانه، جابون. donc هو هذا الاخوان، بغيت غير نجاوب على الاسئلة اللي سولوني بعض الاخوان. حنا مازال كنتسناو البحر يبدا يخوى، ان شاء الله غير يبدا يخوى نبداو نصيدو. وش نقول لكم، نتلاقاو من بعد الا جاب الله شي حاجة راه نصوروها لكم. قبيلة كنت فاش ضرب عليا داك الدرعي انا ملصق الكاميرا، الوقت اللي بغيت نصور لقيت الكاميرا ديشارجات ليا. دابا راه كنفيلمي غير من ال portable ديالي، لقيتها ديشارجات ليا، dommage. كانت تقويسه زوينة وتقاتيله زوينة معاه، ما يسرش الله نصوروها لكم مرة اخرى ان شاء الله. الا كانت شي حصيله راه غنصورها لكم غير بال portable. يلا السلام عليكم.